إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين. الله أكبر. الله اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات. إنك إلهنا مجيب الدعوات وولي الباقيات الصالحات. وإنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى بين أيدينا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. احتاج إلى عفوك ورحمتك وأنت غني عن عذابك. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد اللهم في إحسانه وضاعف له، وإن كان مسيئا فتجاوز اللهم عنا وعنا. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين.